المغرب. ويعرفوا يلعبوا. مقابله في المستوى اللي داروا match vraiment important. اقل من 20 سنه المنتخب فشل وما عندناش اليوم وين نفورميو هاد les jeunes. De haut niveau, les trois compartiments شفناهم في كيما يقول لك في المستوى، لعبوا كره جميله، engagement كبير، tactiquement ils étaient prêts، ولهذا شرفوا العرب. المدرب، je pense que l'entraîneur a ramené sa touche. Sa touche, c'est surtout beaucoup plus sur le plan offensif. شفنا النتيجة vraiment positive من هذا الباب، لأن sur le plan offensif شفنا بلي l'entraîneur il y a eu une touche كما يلزم الحال. شفنا، لكن شفنا بعض الاسماء، sélection، منتخب وطني، تحس joueur كي touche de balle تحس بلي لاعب دولي يعني، او يلعب او يمثل الالوان الوطنيه. هل ما تعتقدش معاد انه عمليه الانتقاء فيها وعليها؟ برضو نقول لك فيها وعليها. Le résultat الى اليوم، النتائج راهي هنا. لو تكون مثلا، هل اذا فيه لاعبين انظلموا او ما انظلموش، لما نقولكش نعرف كل اللاعبين الشبان حتى نحكم عليهم انهم يكونوا عندهم اليوم مكانة أساسية، ولكن النتيجة اليوم راهي أمامنا. أقل من 20 سنة المنتخب، قبل ما نذهبوا ونروحوا لعملية انتقاء اللاعبين، رضوان، نتكلموا على اللاعبين هادو في الفئات الشبانية راهم يتدربوا. باش يتدربوا، كيف راح نديروا الانتقاء تاع اللاعبين؟ Est-ce que نشوفوهم في مباريات؟ شكون اللي راح يشوفهم؟ تكلم نقطة سمير قبل قليل، لأنه عمل المدير الفني، عمل les DTN، مدراء الجهويين. اليوم أنت ما هو الدور؟ هل كاين البعض باقيين في مناصبهم لسنوات؟ ولكن أنا اليوم في كل مرة لازم أنا rapport، لازم واش قدمتوا، واش جبتوا. العمل مع المديرية الفنية بالتنسيق مع هاد المدربين تاع الفئات الشبانية. ونعاود نفتح قوس على التكوين. اليوم أعتقد أننا أمام فرصة ذهبية بتواجد وليد صادي في وزارة الرياضة وعلى رأس الاتحاد الجزائري لكرة القدم. بإمكانه أنه يشخص الوضع، بإمكانه أنه يوصل إلى لب المشكل، وبإمكانه أنه يوجد الحل. لماذا؟ عنده الآليات، نعم. عنده الآليات، لأننا كنا نعاني في السابق، ما كانش، كنا امام، on était en train de gérer des championnats تاع اللاعبين وفئات الشبانيه وفقط. اليوم انت حتى هذه الانديه، تكلموا قبل قليل وتحدثوا على les sommes والمبالغ الماليه اللي تمنح للاعبين وما نمنحوهاش للمدربين تاع الفئات الشبانيه، ولكن وما وفرناش كذلك للفئات الشبانيه وين نكونوهم هذه البنيه. ولا فريق في الجزائر اليوم عنده مركز تكوين. نحن بصدد بناء مراكز تدريبيه للاكابر. الأكابر. فقط. صح. ما عندناش اليوم وين نفورميو هاد les jeunes. راح نزيدوا نبقاو، شفت كيما.